السلام عليكم. البعض يسأل عن مصحف فاطمة، هل هو قرآن نكتفي به عن القرآن الذي عندنا بين أيدينا اليوم، أو هو أمر آخر بعيد كل البعد عما يعتقده البعض؟ السيدة الزهراء سلام الله عليها، وكما أجمعت روايات المسلمين من الشيعة وغيرهم أنها سيدة نساء أهل الجنة ولا أقل. بعض الروايات عند عامة المسلمين سيدة نساء عالمها أو سيدة نساء المؤمنين في الجنة. إذن الزهراء بهذه المنزلة العظيمة لها شأن كبير عند الله سبحانه وتعالى، ولهذا الشأن والمنزلة العظيمة أراد الله سبحانه وتعالى أن يسليها بعد التحاق أبيها صلى الله عليه وآله بالرفيق الأعلى، وينزل عليها ملكا، وكان هذا الملك يحدث الزهراء فاطمة بشيء من علم الغيب، وكذلك ببعض المعلومات التي يحتاجها المجتمع، وكان أمير المؤمنين عليه السلام هو الذي يدون ما يملي هذا الملك على الزهراء فاطمة. إذن مصحف فاطمة مو يعني عندنا قرآن آخر نختص به دون باقي المسلمين، إنما هو كتاب اختص الله سبحانه وتعالى بما فيه من علم السيدة الزهراء سلام الله عليها. هذا باختصار هو مصحف فاطمة سلام الله عليها. لا تنسونا من دعاء.